السلام عليكم بنياتي، واش راكم؟ ان شاء الله تكونوا لاباس. اليوم جيتكم بالفيديو جديد نتاع الروز الكحل. كاين اللي يقول الكحل، كاين اللي يقول الاسود. المهم حاجة الغلا شوي غالي، حاجة صحي صحي وبنين البنه، ما عندي ما نقولكم. هاو هذا هو، نقيتو نحيت منه شوية، فيه شوية هكا القشرات هذوك نتاع الروز، غسلته ونقيته مليح ونحطو يطيب في الماء. هنا عندي طرف نتاع الدجاج، الشي اللي عندك طرف تاع الدجاج ماشي لازم بزاف. هنا عندي التوابل، الكزبر، راس الحانوت، و كيفاه يقول الاصفر هذا كان déjà راح لي. عندي البصله، عندي الثوم، الفلفل، هنا عندي الخضرة الزروديه، الجريوات والبطاطا. الخضرة الشي اللي عندك بغيتي ديريه ديريه، ماشي شرط كيما انا درت ثلاثة انتي لازم ديري هذو هما، ماشي شرط. انا عندي مغرفه نتاع مارغرين، نزيد عليه شوية زيت، شوية زيت وشوية مارغرين، نخلطهم مع بعضهم، نلوح عليهم التوابل. عندي حتى ملح، جوزة الطيب نرحي منها شوية. التاب اللي راح لي الاصفر هذاك راح لي، نسيت كيفاه اسمه، عرق الاصفر هذاك اللي يقول الكركم، اللي يقول عرق الاصفر. اللي لحت الزيت ومارغرين والتوابل، لحت الملح، رحيت شوية جوز الطيب. هنا عندي بصل والثوم والفلفل، هادو نرحيهم وما نكثرش الحوايج هادو بزاف. بصله غير تبان لكم بصله كبيرة، بصح هي ماهيش كبيرة، حبه بصل صغيرة. هذا فلفل حار نقصو ونرحيه مع الحوايج، يعني ماهوش حار حار، مليح موز حلو. نرحيهم، ما نرحيش مليح بزاف، لانه من بعد المرقه نصفيها، ندير شوية la sauce، ما نكثرش la sauce، غير شوية، ومن بعد نصفيه. البصله ماش لازم نرحيها تجي رطبه بزاف. البصله مع التوابل والزيت ومارغرين. نخلطهم مع بعضهم ونحطهم يتقلاو، نحط عليهم طرف نتاع اللحم. نحط الطرف نتاع الدجاج، نحطهم يتقلاو، ومن بعد كي نمرق ما نمرقش بزاف. La sauce نحتاج même pas شوية. كاس، كاس ونص هكاك، ما نحتاجش بزاف لانه الروز راح نطيبو شوية في الماء ومن بعد نحطوه يزيد يفور. نحتاج la sauce غير شوي برك. نحط هنا شوية مارغرين باش نحط الروز نتاعي يطيب. نزيد عليه شوية نتاع الزيت. شوية ملح، ما نكثرش لانه ملحت لاصوص. ها هو الروز بعد ما سيمته، غسلته حوالي 3 خطرات ولا 4 وانا نغسل فيه. الكحوليه هذيك ما بغاتش تتنحى، غير نغسله ويطلق. نسمغو مليح في الزيت. سخنت الماء ونحطه مباشرة في الماء، ونزيد نحطه على النار، نقص النار ونخليه يطيب في الماء. نزيد له شوية التوابل، ماشي بزاف. نحرك ونزيد شوية التوابل. هنا درت الكركم على راس مغرفه، حاجة قليله. على الزنجبيل، زنجبيل ثاني على راس مغرفه، شوية اكثر من الكركم. هنا فلفل الكحل صاي. نحطهم درك، نحط كلش على النار، نقص النار ونخليه، نخليه حتى يشرب الماء. كي يشرب الماء نحطو يفور. هنا عندي الخضرة نتاعي، نحط الزروديه هي الاولى. الزروديه تدي شوية الوقت بعد ما تقلى الدجاج. عندي راس الحانوت، شوية زنجبيل، على راس مغرفه، ها هو الرز نتاعي بعد ما فورته، ها طاب. درك ما يحتاجش la sauce بزاف. نصفي la sauce نتاعي ونحطو يتجمر. الخضرة لحتها في ال four، حمرتها وحمرت الطرف نتاع الدجاج. صفيت la sauce نتاعي وصفيت الروز، حطيته عاودت رجعته في المقله، نحيته من الكسكاس رجعته في المقله باش نلوح عليه la sauce نتاعو يزيد يتجمر فيه شوية، يشرب المرقه نتاعو مليح. هاي المرقه بعد ما صفيتها خرجت لي خاثره وبنينه. نزيد شوية la sauce، هكذا كي يشرب la sauce نتاعو مليح يجي بنين. هو اصله بنين، يعني اصله بنين حتى وفي الماء والملح بنين، فيه واحد القو هكا ما قدرتش كيفاه نصوره لكم. درك يتجمر شوية. هاو بعد ما شرب la sauce نتاعو. شرب la sauce كامل، شربو كل حبه وحدها، ما يتلاصق ما يروح ما يجي. فيه واحد الذوق هكا، ذوق نتاع القمح ولا حاجة هكا صحي. يقولوا اللي عنده فقر الدم، اللي عنده ياكلو، اللي بغى يدير ريجيم. ها في صحن التقديم، شهية طيبة للجميع. والسلام عليكم ورحمة الله. نتلاقاو في فيديو آخر بإذن الله.